والتاريخ محدود. ها هو باب ودخلوا. غنخلي لكم السيمانه مباشره. ها هي دخلت لي الايميل ديالها. سيبوزو انا مونتريال، نتوما ديروا كازا، دبي، الجي. اهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناه باب كندا. شكرا للجميع من اي بلد. الناس اللي ما شاركوش واللي ما شافوش حلقات سابقه كنطلب منكم تشوفوها لانها مهمه، فيها كيفيه عمل السيره المهنيه على الطريقه الكنديه مجانا. كونسيبتور دو سي في مهم جدا، لان السي في كيمثل السيره المهنيه العمليه، كيمثل تقريبا 30% من الحظوظ ديالك باش تحصل على عمل على الطريقه الكنديه. لان اول حاجه ار اش، هذاك اللي مشغل ولا الشركه ما كيشوفكش انت كشخص وما كيعرفكش، كيشوف السيره المهنيه ديالك اش فيها. مني كتكون عنده واحد كي امبرسيوني، يعني كيلفت لفت الانتباه ديالو. الار اش ملي كتكون عنده واحد لامبرسيون بحال هكا كيمشي كيشوف اكثر، يعني كي ابروفوندي، كيتسمى واحد ليكزامان ابروفوندي اللي تانتيريسي، كيكون انتريسي بداك السي في ديالك، لانك فيك المواصفات. سي سور انك تكون فيك المواصفات فيك الشروط، ولكن كيثير الانتباه ديالو، يعني كيعطيك حظوظ. راه طريقه من الطرق القانونيه والمجانيه ولي تكنيك دومبوش كيفاش كنسميوها. علاش انت يختارك على احد اخر؟ راه سي كومسا، انت غادي يختارك على احد اخر. مهمه. والناس اللي ما شاركوش في ملتقيات التشغيل ديال كيبيك، عطيتكم طريقه باش تسجلوا على كيبيك مون بروجي اون تيت. تسجلوا باش تحضروا وباش تكون عندكم فرص باش تحصلوا على عقود عمل. هادو راه طرق قانونيه ومجانيه. ربما ما غاديش نقول لكم الاكثريه الناس ما كيتكلموش عليها، ولكن راه هي هذه الطريقه باش تدخل بعقد عمل. وما كتكلمش على الناس ديال لي زونطري اكسبريس، الناس اللي عندهم بروفيل ممكن يقدموا عقود العمل. قدم كما شئت حتى يجيب لك الله بهذا المعنى، حتى تنجح في المشوار ديالك. قدم كما شئت، خصك يكون عندك السي في ديالك. اليوم موضوع مهم، واسرعوا. انا ملي كنكتب اسرعوا لا ابالغ، با بور لي فيو، لانه مهم. ثقوا بي وصدقوني، هذا الموضوع اللي غنتكلم لكم عليه اليوم جديد وحصري دائما، مصادر موثوقه ومؤكده. قناه باب كندا كتعطي عليكم. كاين واحد الويب كونفيرونس فيفر ان فرونسي او نور دو لونتاريو، شمال اونتاريو. تكلمت بزاف وكثيرا على مقاطعه اونتاريو، اغنى مقاطعه في كندا دون منازع هي اونتاريو، واكبر مقاطعه تقريبا في عدد في السكان هي اونتاريو. مركز القوه الاقتصاد ديال كندا هي اونتاريو. كيتكلموا الانجليزيه 70-80%، وكاين مناطق 20% فرنسيه. قلت لكم القادم احسن. كاين هاد الويب الناس اللي متمكنه من الفرنسيه او بالانجليزيه، ولكن هاد الويب كونفيرونس الناس اللي تتكلم بالفرنسيه. غادي ندخلوا الموضوع. اسرعوا، لان كيفاش غادي نقول لكم، الاجال محدده والاماكن دائما محدده. ترجعوا المبدا ديالي، بروميي اريفي بروميي سيرفي. نعم، وعقلوا عليه، راه سي كومسا وكندا. كنشوف التعاليق ديال شي ناس عجباتهم، ولكن راه سي كومسا، لان انا كنتي في الميدان راه بروميي اريفي بروميي سيرفي. و ميم طون كنتمنى الحظ السعيد للناس اللي كيتوصلوا بعقود عمل في التعاليق ديالكم، اللي عندهم مقابلات كيطلبوا نصائح. تكلمت في حلقات سابقه، ما كنبغيش نطول في لي فيديو. النصيحه اللي غادي نعطيكم، سوي اونيت، كون صادق. واخا دير اخطاء بالفرنسيه ولا بالانجليزيه ماشي مهم، المهم تواصل، تفهم واش كيقول لك وانت اش كتقول ليه. هذا هو المهم. ملي تعمل مقابله كالم، سير دير واحد البحث على داك المشغل ديالك. شركه فورد مثلا، شكون هي هاد فورد، فين في اونتاريو، واش كتعمل، شحال. خذ عليها واحد اللمحه في انترنت، طابيها في جوجل. ضروري تعرف المشغل ديالك اش كيعمل، ماشي هو بغى يشغلك جزار كواحد السيد. مترو راه معروف، انا نقولها لك. مترو راه سلسله ديال لي سوبر مارشي مشهوره هنا في كيبيك وفي كندا، بحال قلتي في مارجان في المغرب ولا دول اخرى.
مترو. يعني بحث على مترو، انا كنقول لك بحث عليها اش كتعمل. سي دي سوبر مارشي، سي دي سيرفاس، يعني كيبيعوا سوبر مارشي، كيبيعوا كلشي فيه. مول الجزاره فيها كلشي داخل، فيها الحلويات، لي باتيسري، الناس ديال البولونجي، لا بولونجري، الناس ديال الجزاره، لي بولون الجزاره سي سا بالعربيه. وي بحث عليها وكون صادق كالم، وسبق الموعد ديالك بواحد 15 مينوت دائما، 15 دي مينوت تكون موجود، ماشي الا ديرنيير مينوت تسعود يعني مع تسعود، نو موان 15 موان 10. هادو نصائح كنعطيو هاد الناس اللي يطلبوا مني هاد النصائح، عندهم ملتقيات قادمه ولجميع الناس او ميم طون. كيف كتشوفوا معايا ويب كونفيرونس فيفر ان فرونسي او نورد لونتاريو ويبينير ليفين ان فرنش ان نورتن اونتاريو. بون هادو كيف قلت لكم في المقدمه ديالي، ما رجعش ليها. اهم حاجه عندي فوندردي لو 11 2021 9h بروموسيون فرانكوفون IRCC هي ايميغراسيون كندا. اوكي باري اون بارتنير بازي كيتكلموا اش غادي يعملوا على العمل والعيش والعمل. ركزوا، العمل راه باغيكم تجي تشتغلوا، ماشي تجي تدخل كسائح تشتغلوا. يعني هادشي كله اللي كيعملوه لعقود العمل باش يعطوك فرصه تجي تشتغل هنا وتستقر. غادي باش تسجلوا غادي تدخلوا هنا، غادي نخليه لكم ها هو باش ما نطولش عليكم. اسرع ما يمكن غنحاول نخرجوا الفيديو في اسرع ما يمكن باش تسجلوا في هذا الويب لان فيه اماكن محدوده، والتاريخ محدود. ها هو باب ودخلوا. غنخلي لكم السيماره مباشره. ها هي دخلت لي الايميل ديالها. سيبوزون انا مونتريال، نتوما ديروا كازا، دبي، الجي، تونس، نواكشوط، مدريد، بو نابورت. كاع اللي كتشوفوا فيها هذه ايطوال، هاد النجمه، ضروري تدخلوا المعلومه. ردوا البال، هنا الكود بوستال جميع الدول. ما يجيش شي واحد يقول لك راه خاصه بالكنديين. الكنديين ما كيحضروش الويبينار باش يشتغلوا. باش تفهموها، الناس عايشه في كندا راه ما كيحتاجش يدوز ويبينار، كيشوف ابليكي، كيعيط في التليفون ابليكاسيون. دابا عندنا حنا لي سيت ويب، عندنا لي زابليكاسيون ديال هاد لي زومبلوا في الابليكاسيون، كيكون داخل بحال انديد وغيرهم، وكتابليكي ولا كتعيط في التليفون. كاين اللي كيسبريزون يفا سبريزونتي لوي ميم. هذا من الامور اللي كتوقع. ها هي ماروك، كاين دول اخرى. souhaitez-vous recevoir l'infolettre mensuelle de Destination Canada. شكون يعاملها؟ Destination Canada فورم موبيليتي. قلت لكم القادم احسن، وكاين امور غادي توقع منها. راه كاين في اكتوبر كنظن كاينه ديستيناسيون كندا غادي تعمل بريزونسيال فيزيك، يعني ماشي ويبينار. اما غادي تعمل فرنسا، اما غادي تعمل بلجيكا، وغتكون عالميه كيف ديك اللي مرات في شهر مارس. اكتوبر بقاو فعلوا الجرس باش تكونوا من الاوائل. راه بها احسن باب دخول كندا هي ديستيناسيون كندا ولا موبيليتي فرانكوفون. سي سور غادي ديروا وي. انا ما دخلش هاد المعلومات كلها، غادي ندير فاليدي، ما تعطينيش نو، لان خصني ندخل المعلومات. هذا موقع حكومي، كتعرفوا المبدا ديالي، ما يمكنش ندخل شي حاجه وانا ما مهتمش بها. كنخليها لكم نتوما كسيميلاسيون. غنخلي لكم هاد السيماره مباشره، واسرعوا. راه غادي نكتبها في العنوان، ما تشوفوش العنوان تقولوا ديفي نو، باسكو خصكم تشاركوا فيها، لانها راه منظمه ديستيناسيون كندا اي فورم موبيليتي للعقود، كيفيه العمل، الهجره، العيش، والاهم من هادشي كله عقود العمل. اسرعوا. كنتمنى لكم التوفيق جميعا، وكنفرح مني الناس كتوصل بعقود وكتجي مقابلات. سي ان بون ديبي. ما تنساش قبل راه ما كانش عندك الفرصه باش تجيك اون انترفيو ولا مقابله. صافي دير ان راه عندك الكفاءات. راه هاد الشركه ما اتصلش بك باش يدوزوا الوقت ولا كيف بون بور باسي دي طون. راه حتى في الكفاءات، يعني راك عندك كفاءات وما كنتيش عارف. قدموا. شكرا لكم، دعموا القناه والى اللقاء.